السلام عليكم. مرحبا بكم مرة أخرى. في الفيديو هذه مش نبدو كما قلنا في الكونفيغوراسيون متاع الباك بون متاعنا. دونك لازمنا لي زوتي باش نخدمو بهم. أول اوتي نستحقوه سي ان ايميلاتور سيميلاتور، مش سيميلاتور برك كيما الباك تريسر. هذا ايميلاتور معناه يخدم اون طون ريال، حاجة ريال كيما في أرض الواقع بالضبط، مش كيما الباك تريسر. دونك اسمه جي ان اس 3. جي ان اس 3 هو ايميلاتور سيميلاتور باش نستعملو فيه لي روتور، باش نستعملو فيه ماكينات من مثلا هنا باش نخدمو بالفيرتوال بوكس يربط ما بيناتهم. يتحل من جي ان اس 3 تحل تلانسي الفيرتوال بوكس عادي جدا. فيه برشا دي فيرسيون، نصيحة ما تغيروش لي فيرسيون الاخرانيين. نصيحة انستالو لي فيرسيون القدام كيما الموجودين في الجيت هاب. جيت هاب هو سيت كبير فيه برشا حوايج باهية برشا. نصيحة تعلموه الجيت هاب ولا الجيت لاب ولا كذا تساعد أكثر اللي يتعلموا في الديفلوبمون شو كيفاش يستعملوه. باهي باش ندخل للجيت هاب، مش ننستالو 1.3.11. هذا مجربه وانا عندي فيه ثقة. انتوما فهم ال 1.3.5 1.5 باهي ثانا كيف كيف. كي مش ننستالوه ونتيليشارجوه ما لقيناه لكا، نجي لهنا نحل هذه الاسيات. فما برشا انواع، تحبها زيب تحبها كذا، لان كثيرين يستعمل في هذه. نكليك عليها تطاب تيليشارجا من هنا، جوست اون كليك. تستنى شوي تبدا تيليشارج. نيما تيليشارجيتها وصاي ديجا على البيرو، باش تطلع لك كيما هكا بالضبط. كليك عليها مرتين ونعمل وي. باهي سويفون اي اجري. مش نحط جي ان اس 3. اش مش نستالي معاه الواير شارك نستحقوش عندي ديجا، هذا ما نستحقوش، هذاك نخليهم. ونعمل سويفون. سويفون يبدا تيليشارجي ويهبط وحده. فينش شوف كيفاش يبدا ينستالي. الانستالاسيون بتاعو سامبل. نحنا تو في الفيديو هذي نشوف كيفاش ننستالوه، في نفس الوقت نشوف كيفاش نستعملو كيفاش نزيدو فيه روتور بار اكزومبل. الروتورات بتاع سيسكو فما برشا انواع. شوف السيجل نتاعو طلع هذا الجي ان اس 3 فيها وين السيجل نتاع كاميليون. نجي لهنا ما نعمل سيلكت، هذه ما نستحقهاش نعمل نو ونيكست فينيشت. لهنا اول حل ليه باش يعطيني اللين نتاعو واش يستحق منه واش ما يستحقش. هذه دونت شو عادش تبين لي مرة أخرى. باهي لهنا باش نعمل كرياسيون تاع نيو بروجي. نيو بروجي بار اكزومبل نسموه تيست نحنا. اوكي نجي مش كبرها، يقول لك اعمل ابديت نقولو نو. باهي في اللي روتور ما فما حتى روتور. باش تقول انت وين مشات الروتورات؟ سويتشر عنها شوف نجليسيه يطلع، نجليسي سويتشر يطلع. لحظة نكليك عليه ونجليسيه. باهي في الماكينات عندنا هوست اكل قدام كيما بتاع الباك تريسر، وعندنا الفي بي اس هذا بلوك متاع البوستوات، عندنا الكلاود هذي، وعندنا كيفاش نربط باش نربط هذي بهذي. هاك كيفاش يخدم. المشكلة تو مازالت ان الروتورات ما عندناش. شنعمل؟ لي روتور هما دي اي او اس، دونك باش نمشي نتيليشارجو. فما برشا نجي نجم نكتب لهنا اي او اس جي ان اس 3 باش يطلعولك برشا انواع متاع لي روتور. فما 7000 كنت ديجا هذا ما تابعين بار اكزومبل. فما سي 3700 هذا اللي يخدمو بيه مش نخدمو بيه. فما سي 3745 باش نخدمو بيه. المهم فما برشا، تحب تيليشارجيهم الكل تنجم تيليشارجيهم الكل. تو يعطيك دي ليان تلقاهم. السيت هذا ما فيش دي ليان شكرا. داونلود ايماج هاك مثلا كليك على اللين هذا. باهي اش يعطيني؟ متعنيش دي ليان. نستنى شوي قاعد يدور.
ما تلوموش كونيكسيون سافا با. ها مثلا حاجتي بالروتور هذا، نكليك عليه يبدا تيليشارج. ميجا هذه ميجا ان زد هذه عملوا فيها كونت، وتذكروا ياسر المود باس، والا سجلوا المود باس عندكم. باهي من بعد ما تيليشارجيتهم، جو انا تيليشارجيتهم وحطيتهم جا ظهر لي في الدي دو بوان. باش نحطهم تو في البيرو. وين الدي دو بوان تاعي؟ لوسيال جو هاك جي نس 3 بوان اي او اس. اللي ما لقاهمش يكونتاكتيني تو نبعثهم له، ولا تو نحطه لكم في اللين تاع الواحد، في اللين تاع الفيديو. باهي نجي تو واش نعمل؟ باش نزيد روتور جديد، نجي الايديت، تبعوا معايا بريفيرونس اي او اس راوتر، باش نقرص نيو، باش نجيب له ايماج، باش نعمل براوز، نمشي للبيرو، انا حاطهم ديجا في البيرو، جي ان اس اي او اس. نحنا باش نستعملو سي 7200 في الباك بون ام بي ال اس. نكليك عليه ونعمل نيكست. نيكست. هذوما لي سلوتك اللي بور قداش باش يهز من واحد. هذه بار اكزامبل تزيدني تعطيني زوز، وهذه تعطيني زوز، وهذيك تعطيني واحد. هكا نيكست فينش. تزيد كي نعمل ابليكي تا وشوف واش نلقاه، وين باش نلقاه. كي نمشي الروتور يطلع لي لهنا. شفتوها؟ باش نزيدو تاو اللي مش نخدمو بيه في الفواي بي. السي ام او هو هذا تو دخلنا كور في كور. سي ام او الكور الفيديو اللي من بعد هذه مش تكون فيها ان شاء الله كيفاش نعملو، باش نبدو البريباراسيون تاع الانفيرونمون باش نخدمو فيها سي ام او اللي هو كيما الاستيك اللي خدمناه قبل، سيرفور دو فواي بي. يخدموا تابعين سيسكو بروتورات معايلين، هما السيريم تاع سي 3700 وحكايه. دونك نجي لهنا على البيرو باش نجوتي بالبراوزر، هاك الجي ان اس سي 3745 باغ اكزومبل. يس. نيكست. نيكست. مثلا نزيدو سلوت اخرى. نيكست. نيكست فينش. ابليكي. اوكي مريقلين. لهنا شفنا كيفاش باش نعملو لي روتور. مش نجيب روتور هنجليسيه تاك يصبح يخدم. روتور من هنا يصبح يخدم. مش نربطو نجي من هنا نقرص هكا فاست ايترنت هادي على الفاست ايترنت هادي، هذا على هذا. باش نشوف هذه الزيرو زيرو ولا زيرو ان نجي نكليكي لهنا يطلع لك لي بورت متاعك. باش نجي نربط ما بين الكلاود هادي يقول لي ما تنجمش. اش لازمني؟ لازمني كونفيغوريه. نكليك على كونفيغوري، نقرص كلاود. الكلاود راه مش نقصد بيه الكلاود نتاع النوفيل جينيراسيون نتاع الانفورماتيك، لا نقصد بيه الليان مش يربط ما بين زوز ريزوات مختلفين، اللي هو جي ان اس 3 والاورديناتور ولا ادريس فيزيك نتاعك هذايا نتاع الريزو. باهي نجي نخير ريزو مش تربط عليه، بار اكزومبل ريزو تاع الفيرتوال بوكس هكا اللي حصلنا عليه، نقرص ات. نجي نبدل لها مثلا هنا نسميها بوان داكسي. اوكي شفتها كي نجي نربط تتربط. ويني شتا كيش تتربط. حاجة بسيطة فاسيل اتسيتيرا. ميرسي بور فوتر اتونسيون. في الفيديو هذه شفنا كيفاش ننستالو جي ان اس 3، شفنا كيفاش نزيدو روتور، شفنا كيفاش نربطو كلاود ولا بوان داكسي مع بلغة اخرى جي ان اس 3 بالادريس فيزيك هذه. ان شاء الله في الفيديو الاخرى باش نعملو بريباراسيون نتاع لونفيرونمون نتاع سي ام او. دونك اش لازمنا؟ تابعونا في الفيديو اللي بعد هذه. ميرسي بور فوتر اتونسيون.